السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. وكما العادة كنبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم الفيديو اللي كتسناوه، اللي قلت لكم فيه غنحتفلوا بعيد ميلاد ديال ادم. كما شفتوا معايا في الفيديو السابق ان العيد ميلاد ديالو كان نهار السبت، ودرنا ليه ديك الحفيله الصغيرة غير في الدار. وهنايا جبنا يعني القاعة اللي يعني صراحة كانت واحد la surprise اللي دارتها لي جداه وعمو. ايوا وقلت لهم انايا تكلفوا دبروا راسكم. ايوا صافي، هما قالك لا حنا بغينا نحتفلوا به، حنا بغينا نديرو. قلت لهم هانتوما، ها هو ولدكم، ها هو قدامكم، ديروا اللي بغيتو. انا هاد الساعة فوتوني عليكم، القضية عندي خلا هذاك راه ناشفة. ايوا صافي، قال لك خلينا نديرو ليه. قلت لهم ديروا ليه. صافي كراو لي هاد القاعة هادي كي كتشوفوا معايا. هو عزيز عليه واحد الرسوم هنايا في الطاليان معروف، راه هو تيقولوا ليه بينغ. صافي داروا ليه ال thème ديال بينغ في كل شيء، في الكاطو، في ال décoration، في الطبيصلات، في كل شيء تقريبا. ايوا صافي، هنايا حاطين غير هذوك سميتو الشيبس القليه. وصافي تيديروا هما دوك les mini panini تيكونوا معمرين، البيتزا. صافي هادشي ماشي بحالنا عيد ميلاد ديالنا، خليني من هنيني عيد ميلادات ديالنا بساطة ديال لاله، ما كاين الزرو، الدجاج محمر، اللحم بالبرقوق، ما كاين غير برا. ايوا راكم عارفين هما يا نصارى كيديروا داكشي خفيف ظريف. المهم هانتوما ادم صافي راه دخل. صافي نفخوا ليه سميتو. هذه واحد البنيته ما شاء الله كتحمق، هذه كتمشي معاه للروض. ايوا سيره فرحانة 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 حتى هي ما شاء الله. هذا باباها، بابا هذيك البنيته. الصراحة انا ما جاو غير عائلة راجلي ما شاء الله راه بزاف بيهم. والدراري ديال الروض بصراحة عرضت غير على جوج، يعني جوج صحاباتي اللي هما زعما صحاباتي قرابين ليا، طاليانيات. اما les mamans الاخرين انا ما تنعرفش صراحة، ما تنعرفهمش كاملين، ما عمرهم ما عرضوا عليا زعما ولا شي حاجة. mais هاد الجوج ديال les mamans صراحة يعني قرابين ليا بزاف، و surtout فاش مات راجلي الله يرحمه وقفوا معايا وقفه الرجال. منهم هاد السيدة هادي هي كتبوس ادم، وماما هذيك البنيته، هذا بابا هذيك البنيته الصغيرة، وماما راه هي اللي لابسه سروال كحل. صافي الصراحة هما على من عرضت جاو. اما الشيء الاخر ما شاء الله كلهم عائلة راجلي، يعني ولاد خالته بولاد ولادهم، برجالاتهم، بعيالاتهم، بكل شيء. ايوا صراحة زعما عائلة ظريفين عمرها دار، ما نقدرش زعما نقول عليهم شي حاجة. كبروا بينا وجاو زعما لا يخطيهم. ايوا صافي دازت واحد الحفيله غزاله. واخا صراحة انا شوية كنت ماشي هذيك. ايوا صافي هادشي اللي كاين، سمحوا لي البنات. المهم الصراحة دازت واحد الحفيله كما قلت لكم زوينة زوينة بزاف. صافي هنايا راه شي كيتعارف مع شي مجمع مع شي. صراحة كان واحد الجو، واحد l'ambiance. المهم صحاب حلال وحرام، راكم عارفين هاد الحفلة فيها غير النصارى، يعني ما قدرتش انا نفرض عليهم شي حاجة. هنا كاين les boissons، كاين كوكا، كاين سميتو فانتا، فدوك الروبينيات. وصافي. وانا الماكلة ديالي صراحة انايا اوردينيتها، قلتها للسيدة مولات القاعة فاش هذا، قلت لها عافاك عيطت لها زعما في التليفون قبل، قلت لها وقالت لها تاع غوستي صراحة، قالت لها ديري واحد la table ما يكونش فيها سميتو. صافي يعني انا ما كليتش صراحة بزاف. صافي انا في فاش كتكون شي مناسبة في اخباركم البنات انا ما تناكلش، يعني حتى في العراسات، حتى في À part خاصني نكون واقفه، خاصني دايرة بحال داك المقدم ديال سميتو في العراسات، في الحفلات كاع، في العائلة الصراحة معروفة انايا. وديك الماكلة ديال سميتو ديال هذا ما تناكل، سبحان الله تنبقى واقفة ندور من هنا ندور من ليه. mais كليت غير واحد الطريف ديال البيتزا صافي. هنايا كتبكي حيت سالا وصافي فشو نفاخات وغادي يدوزو يقطعوا الحلوة. ايوا كتبكي ليهم، ما بغاش تخرج من تما. صافي هنايا العائلة راه جالسين، راه ادم داير الطريبيش، جالسين على برا في la terrasse، اللي كيكمي اللي هادي اللي هادي، المهم جالسين مجمعين. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم يعني كيدوزو فيها واحد 4 ديال السوايع تقريبا حتى 5، داكشي كيدوز زويون. صافي هنا جات الوقيته ديال باش كتقطع الحلوة. ايوا دي الحلوة اللي داروا ليه، داروها لي بال thème ديال بينغ، وهاد التصويره mangeable يعني كتكال. ايوا صافي، وحيت كاين اللي كيديرها يعني ماشي mangeable كيحيدها، وكاين اللي كيديرها mangeable زعما بلا ما تقول لي شي وحده لا راه حنا عارفينها كتكال. كاين اللي كيدير غير تصويره فاش كتبغي تقطع الحلوة كيحيدوها، وكاين اللي كيديرها mangeable كتكال. صافي هادشي اللي كاين. تما كاينين هذوك les cadeaux اللي جاو لادم. Aiutalo Giorgia. Bravo, bravo! صافي البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. صافي من بعد يعني مني كلاو الطورطه وداكشي، حلينا les cadeaux غير بالزربه دغيا دغيا. صراحة انا تجيت للدار عاد شفتهم على خاطري. ايوا كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى دابا نحط لكم فيديو فيه les cadeaux اللي جاو وداكشي كامل غنوريه لكم. تهلاو ليا فراسكم، بوسه كبيرة لكم كاملين، وشكرا لكم على التعاليق الاخرى. حتى انا كنبغيكم، حتى انا كنحماق عليكم. ما تنساونيش من les likes وال partage، وبوسه كبيرة لكم كاملين، والسلام عليكم.